السلام عليكم. الله again. آه كي دايرين بخير؟ لاباس عليكم؟ اليوم بغيت ندير واحد الفيديو على المهم كنت درت واحد الفيديو في الاخر قلت لكم شنو غادي ندير في هاد في الفيديوهات الماجيين، حيت ديجا الدروس ديال الجرامر درتهم العام الفايت. المهم دابا قررت، المهم جاوني بعض اقتراحات مثلا في الفيسبوك ماشي في القناة. لقينا كان واحد السؤال على لي زالفابي، يعني الحروف ديال لونجلي. الحروف كنت درتهم في واحد القناة أخرى، لي زالفابي، ولكن الحروف راه بحالهم بحال ديال الفرونسي، غير النطق فاش كيختلف. خصوص شي فيديو يكون فيه كاع الأساسيات ديال لونجلي، الحروف، الأرقام، الضمائر إلى غير ذلك. هذا يكون في واحد فيديو في الفيديوهات الماجيين. هذا الفيديو دابا خصيصا الناس ديال البكالوريا ولا الناس اللي باغيين يكتبوا بزاف، اللي عزيز عليهم الكتابة. المهم هذا الفيديو على المنهجية، كيفاش نكتب. كاين اللي صيفط لي في الفيسبوك قال لي كيفاش غنكتب بوك ريفيو ولا فيلم ريفيو. المهم هاد الحصة نديرو كيفاش نكتبوا تقرير، وكيفاش نكتبوا بيرسونال ليتر، يعني بيرسونال ليتر يعني رسالة شخصية. و بوك ريفيو ولا فيلم ريفيو غنديرو في الحصة المقبلة. اوكي، قبل ما نمشيو للدرس ديروا لايك واكتبوا تعليق وديروا سبسكرايب ولا اشتراك ولا ابوني، صابوني. اوكي let's get started. اوكي. المهم سوري. اوكي، عندنا a report must at least contain these elements. report قالك ضروري يكون فيه هاد elements يعني مكونات. place of the event، مكان ديال الحدث. time of the event، الزمان ديال الحدث. number of attendants، يعني العدد الناس اللي كانوا حاضرين ولا اللي كانوا مشاركين. what happened، يعني اشنو وقع. what happened، what was going on، يعني شنو كان كيوقع. your evaluation، يعني التقييم ديالك ديال الحدث، ولا your opinion، يعني الرأي ديالك. اوكي، هذا كيكون في الأخير، كنديرو في الأخير الرأي ديالك. اوكي، اولا التقييم ديالك evaluation. normally the topic is as follows، يعني topic كيقول لك في السؤال write a report about، كتب واحد تقرير على. write a report about، مثلا about مثلا شي حدث وقع، مثلا national day، اليوم الوطني، ولا شي حاجة valentine's day. المهم كاين بزاف. اوكي، اولا mother's day، العيد الام، تكتب الحدث عيد الام امتى وقع في اي بلاصة. هذا زعما الا بغيتي تحتفل به، ولا عيد الاستقلال independence day الى غير ذلك. اوكي، هنايا last كنكتبو write the date، يعني write the date يعني غتكتب التاريخ، مثلا last Sunday مثلا، ولا last Sunday لما كتكونش خدمة. يس ممكن نهار الأحد، ولكن السبت غالب الأحيان الحدث كنديروه السبت أو الأحد نيت. last Saturday مثلا، last Saturday اللي هو السبت. I attended يعني حضرت. there was a name of the activity، هنايا name of the name the activity، يعني السمية ديال الاكتيفيتي. غدير السمية ديال الايفنت independence day مثلا، عيد الاستقلال. it took place in، يعني دير البلاصة فاش وقعت. it took place هنا كنديرو فيها نقطة، ديما هنا فاش كتشوف ماجيسكول كنديرو نقطة. last هنايا دير فاصلة، هنايا فاصلة.
اوكي يعني فاصلة لا تكون فاصلة I attended there was لا I attended تحيد there was there I attended Independence Day activity أو لا Independence Day event يعني الحدث ديال عيد الاستقلال دير هنا عاوتاني بوان يعني نقطة بوينت فول ستوب هنا ودير عاوتاني اوكي it took place in يعني خدات البلاصة خدات المكان ودير المكان دير مثلا سواء كانت ثانوية ولا المهم دير السمية ديال الثانوية فاش درتي الحدث ولا البلاصة ولا المدينة إلى غير ذلك. the event هنا the Independence Day event دير فيه السمية ديال الايفنت was about يعني لا بلاتي هنايا في الأول هنايا name the activity اوكي المهم هنا عاوتاني تعاود نفس الاشكال حيت the event الحدث دير was about يكون على ايش على Independence Day هذا ولا اي حدث كان several people attended it يعني العديد من الناس حضروا هذا الايفنت approximately يعني تقريبا number هنا دير مثلا 100 واحد ولا غير ذلك دير مثلا 100 attendance اوكي attendance اللي هما حاضرون were present كانوا حاضرون the activity continued for هنا دير مثلا الزمان او المدة الزمنية اللي دام هذا الايفنت مثلا the activity continued for 4 hours مثلا اوكي 4 hours ولا half a day يعني نصف اليوم او 2 days 1 week etc. There were different activities during the event مثلا كانوا تما بزاف ديال الأنشطة during the event تسمي هاد الاكتيفيتيز اللي درتو في الايفنت اوكي such as كدير الايفنت اللي درتي حتى الاخير دير بوين finally هنايا دير الرأي ديالك finally ولكن هاد الريبورت خصو يكون مضخم شويه يكون شويه عامر اوكي يعني هاد الريبورت ماشي ديروا فيه تقريبا هادشي هاد ديك البلاصه اللي فيها النقاط خص ديروا فيه شويه باش يكون شويه عامر حيت كيبان هاد 4 سطور هادشي قليل المهم نتوما غتوسعوا مثلا هنايا فاش قالك هنا there were different activities during the event يعني الاكتيفيتيز ودير examples وتشرحوا هاد الاكتيفيتيز علاش عجبوك الى غير ذلك وتوسع باش حتى هذاك اللي كيقرا التقرير يقول لك انت حاضر كتجسد لينا كاع داكشي اللي وقع بالتفاصيل. finally اخيرا هنا كتعطي الراي ديالك راه الا رجعتو للفيديو ما قبل الاخير هذاك حطيت عليه كيفاش نعبروا على الرأي. finally مثلا I believe that وتقول الرأي ديالك because تقول علاش because it was time for me it was time for me to give some reasons it was time because it was an event that مثلا it was an event هنايا an event that made me وكدير جعلتك ماذا يعني هي واحد الحدث اللي جعلتني اوكي كتكمل give reasons يعني تعطينا اسباب علاش عجبتك
اوكي هذا بالنسبه للريبورت. اوكي هنايا فاش كنت قلت الاول هنا name the activity، هنايا ممكن تحيدو كاع هادشي. هنايا مثلا دير مثلا last مثلا Saturday Saturday ياك last Saturday I attended هنايا دابا ندير مثلا I attended an activity that ياك took هادي دابا مزيان، هادي هكا مزيان سوري. دابا ركزوا معايا مزيان، انا عاود من الاول. last Saturday اوكي last Saturday يعني السبت الماضي. اوكي المهم حيت بين قوسين حيت انا قلت ديرها نشرح غير الكادر وصافي. اوكي last Saturday يعني السبت الماضي. I attended يعني كدير بوان او لا فاصله كما قلت كما I attended an activity that took place in كدير المكان، يعني حضرت بواحد الاكتيفيتي اللي خدات البلاصه في مكان فلاني. وهنا كدير بوان this اولا the event was about وكدير دابا داكشي اللي كنت قلت في الاول the event was about. اوكي that's it بالنسبه للريبورت. نمشيو دابا الليتر. الليتر كتكون كي بحال هكا there دار اما اولا توم دار توم عزيزي توم thanks a bunch or for your letter. اوكي يعني شكرا على رسالتك. it was kind of you to tell me about. كان لطف منك للحديث لإخباري عنه. كتهضر على شي موضوع وكترجع هنايا I was really excited يعني منبهرة ولا مندهش أو لا حزين sad يعني I was really sad أو لا I was really excited to know that كتهضر على شي حاجة أخرى. I shall tell you now about غادي نقول لك دابا شي حاجة، نقول لك دابا نقول لك شي حاجة. I shall tell you now about دابا غادي نقول لك شي حاجة على شي حاجة على شي حاجة. اوكي first كتهضر تتكمل كدير well that's it for now. I hope to hear from you soon. Till then peace and love. Your name كدير اسم ديالك. اوكي هذا هو هنا the sender's address the يعني المرسل sender يعني كاين sender وكاين receiver يعني دير العنوان ديال هنا ديال sender ديال المرسل هذاك اللي صيفط الرسالة اللي غادي يسمك العنوان. اوكي هنا كدير السمية ديالك sender address the date وهنا التاريخ. that's it. الحصة المقبلة غادي نهضروا على كيفاش نكتبوا. المهم السيت فاش خديت هذا غادي نحط لكم اللين ديالو في التحت حيت انا ماشي انا اللي كتبت هذا الشيء. اوكي انا غير شفتو في واحد السيت ديال واحد الاستاذ وعجبني وقلت بلاتي نبارطاجي معكم. انا كنت كنكتب بواحد الطريقه اخرى ما كنكتبش بهذه الطريقه. اوكي that's it for today. hope you got the lesson. المهم بارطاجيو الفيديو مع اصدقائكم ضروري. الناس ديال الباك بارطاجيوه، ما تنساوش ديروا تعليقات الى غير ذلك وديروا ابوني و تسناو الفيديو المقبل وديروا لي تعليقات ضروري تعليقات في هذا الفيديو باش نشوف واش عندكم شي تساؤلات اخرى. Have a nice day.